يا الله اخوان، دعواتكم، الكل يقرا فاتحة لسيدنا امر اليوم والبنين. راح يتم نزول زاني الكردي، تمام، الغواص الى نهر دجله. اخوان، دعواتكم، تجهيز. يا رب ان شاء الله فاتحة الغواص، الكل يقرا الفاتحة ودعواتكم يا شباب. الكل يدعي لحسين باسم ان تكون هاي الليلة هي اخر ليلة له داخل عمق نهر دجله. يا رب ان شاء الله دعوات الجميع، دعوات كل ناسنا، دعوات اهلنا المحبين اللي يشوفون. الله يوفقكم، غيرتكم، حميتكم، طيبتكم. شكرا للجميع، شكرا لكل شخص علق وترحم له ودعا له. فهاي طيبتكم، هاي محبتكم، هاي اخلاقكم، هاي تربيتكم، هاي شيمتكم. الان زان يستعد، تمام، بالنزول الى نهر دجله. حاليا في ساعات متاخرة من الليل، مستمرين مستمرين، تمام. يلا اخوان، يلا بلا زحمة عليكم، الكل حتى ولدنا، يلا حتى ولدنا. تفاصيل كاملة. حاليا في هذه الساعة المتاخرة زان الغواص، الله يوفقه اجمعين، وان شاء الله تخرج حسين بحق هو الحسين الشهيد، بحق هو الامام العباس.